يا خبر ابيض يا جماعه، ايه الاخبار اللي الواحد بيصحى عليها دي؟ انا انا عايز كل متابعيني من مصر والوطن العربي، وعايز الرساله دي بعد اذنكم توصل لكل الناس. كل اللي يوصل له اللايف ده يثبت حضوره بعد اذنكم بدعم بسيط، لايك او تعمل لي ايموشن قلب عشان اللايف اشعاراته تظهر لكل الناس. احمد فتوح احسن باك شمال في مصر ونادي الزمالك مش هيلعب كوره تاني، ودلوقتي رسميا بيتحول للجنايات. ليه بيتحول للجنايات يا عم موحى؟ لك ان تتخيل احسن لاعب في مصر باك شمال بيثبتوا رسمي ان هو بيتعاطى المخدرات. طبعا بعد اذن حضراتكم يا ريت كل اللي في الكومنتات تدعي بالرحمه للمتوفي والاسرته، ربنا يصبرهم. طبعا محدش ينسى الكلام ده يا جماعه، بعد اذنكم في الكومنتات ربنا يرحم يعني موتانا كلنا، وربنا يرحمه ويصبر اهله يعني، ويحاول ان شاء الله يكونوا في احسن حال. انا رسالتي اللي عايز اوصلها بعد ما اللي وصل ليه فتوح، بعد اذن حضراتكم اللي موجودين، اللايف ده مهم، يا ريت تتفاعلوا عليه ارجوكم. لو الوطن العربي سامعني، متابعين من المغرب، من تونس، من اي حته، بعد اذن حضرتك اثبت حضورك، لان عايز اوصل رساله لاداره الزمالك. بعد اذن حضراتكم عايز اقول لكابتن حسين ولكل المسؤولين، انتوا فين؟ هو انتوا نايمين؟ هو انتوا رايحين الساحل ورايحين هنا وعمالين تقولوا وتعيدوا؟ فينكم من ابنكم احمد فتوح؟ ده لاعب في الزمالك، انتوا اللي مسؤولين منه. حد يقول لي يعني يقولوا له ما يشربش؟ لا، بس لازم تبقى عارف ان هو بيشرب ولا لا، عارف ان هو بيتعاطى ولا لا، بيروح فين، بيجي منين. ما دي مسؤوليه حضرتك. كنت بتتريقوا على المستشار مرتضى منصور، وانا اول واحد كنت ساعات وبقول وبنتقد في حاجات معينه، لكن دلوقتي انا طالع بقول ان المستشار مرتضى منصور ده ذكر وراجل. المستشار مرتضى منصور اللي حذر فتوح وكل الناس هجمته، وازاي المستشار يقول كده وبيخرب اللعيبه؟ لا، ده بيهتم باللعيبه. لا، ده المستشار مرتضى منصور بيعرف كل ثغره عن اللعيبه. لكن مسؤولين الزمالك فين؟ انتوا المسؤولين انكم تضيعوا احمد فتوح. لما يبقى لاعب رايح الساحل مع حارس المرمى ورايحين وهم جايين بيعملوا الحادث، وفي تعاطي وفي شرب، حرام يا جماعه، حرام. لاعب صغير في العشرينات ربنا كرمه بعربيه وشقه وفلوس في البنك، ربنا يكرم الناس كلها، اكيد هيجي قدامه سكه الغلط. فين انتوا انكم تقعدوا معاه نفسيا؟ فين انتوا انكم توعوه تراقبوه زي المستشار اللي كان بيعمل وطلع وحذره قدام الفضائيات كلها؟ وده مظلوم فتوح. وازاي يا جماعه؟ انا ربنا يفك ضيقته وضيقه كل الناس، بس ده قتل، ده لاعب كرة قدم بيتعاطى حاجة غلط ضد القانون. فمسؤولين الزمالك نايمين ازاي ومش عارفين ازاي وما وعوش اللاعب ازاي وما اكتشفوش ازاي؟ دي كارثة كبيرة. وازاي لاعب في منتخب مصر اساسي
وفي نادي الزمالك بيكون بيتعاطى حاجه واحنا مش عارفين. ده عار علينا. انا بوصل اللايف ده واتمنى كل الموجودين في اللايف بعد اذنكم اثبتوا حضوركم للمستشار مرتضى منصور، الراجل اللي الكل اختلف معاه وهاجمه في قضيه احمد فتوح، وهو دلوقتي اكتر واحد مدد ايده على فكره وفتح مكاتبه لاحمد فتوح ولاي حد بيتضر بجد باسم الزمالك. عايز اقول له ان احنا لو كنا ظلمناك في يوم من الايام حقك علينا. ما كناش عارفين انك بتوعي، ما كناش عارفينك انك فعلا مهتم باللعيبه بكل تفصيله. وللاسف يا جماعه، للاسف احنا بنحب احمد فتوح كزملكاويه وكمنتخب مصر وكلاعب، لكن في حد اتوفى، في مرحوم الله يرحمه، يا ريت الناس تترحم عليه في الكومنتات. امين شرطه بيقضي واجبه، الاستهتار يوصل بينا لكده؟ هل الكلام ده صح؟ طبعا يا جماعه اي حد انا اسف يعني عشان في لجان معينه عليا الفتره دي بتدخل توقع اللايف وتكتب كومنتات سلبيه، انا بحذر الناس دي. فبعد اذنكم ساعدوني، وبكلم كل متابعيني المحترمين اللي شايفيني من مصر وخارج مصر. انا عليا يعني حمله، فعايزين نعدي الحمله دي على خير. فكل موجود بعد اذنكم يثبت حضوره، تمام، ويعمل زي ما قلت لكم لايك ويوصل اللايف ده لكل الناس، لان الكلام ده مهم جدا والكلام ده خطير وعلى مسؤوليتي. مستشار مرتضى منصور طلع اتكلم في القضيه وكله هاجمه وطلع عنده حق، ومحدش دور وراه ومحدش اهتم، ولا اهل فتوح اهتموا ولا اصدقاء فتوح اهتموا ولا اداره ومسؤولين الزمالك اهتموا. فين المتحدث الرسمي لنادي الزمالك؟ فين رئيس الزمالك؟ فين المساعدين؟ فين وفين وفين وفين؟ بعد ما اللاعب ضاع بتتحركوا؟ اولا الزمالك بيرجع سنين ضوئيه لورا. بيرجع ليه؟ انت خسرت اعظم واحسن لعيبه مصر ونادي الزمالك، رقم واحد. رقم اتنين هيجيلكوا ازاي شغف بعد اللي حصل انكم تمسكوا نادي الزمالك وتدروه؟ بقيتوا في نظرنا قد كده. هل في نادي كبير في مصر لعيبته بتبقى بتوصل للطريقه دي، او لعيبه كبيره وما بقاش عارفين؟ مستحيل، مستحيل. وانا اول حد بقولها. للاسف انا لو بجد يعني هلوم حد فهلوم اداره الزمالك وكل مسؤولين الزمالك، ان هم ما قدروش يوعوا فتوح، ما قدروش ياخدوه نفسيا ويصلحوا له الاوضاع اللي فيها. انا هلوم اداره الزمالك والمسؤولين والكل حد كان عارف وتوه او مرضيش يهتم باحسن لعيبه في النادي. للاسف انتوا ظلمتوا فتوح قبل ما هو يظلم نفسه. انتوا اللي وصلتوا فتوح لكده. لو كنتوا قلت له لا وعاقبتوه زي المستشار مرتضى منصور، ما وقفه عند حده وخلى الدنيا كلها تركز، لكن للاسف هي المصالح اللي بتتكلم. واحنا دلوقتي بقينا في اسوأ الايام في اللي بنشوفه في كرة القدم. الله يرحمك يا احمد يا رفعت. ويا ترى في كم واحد احمد رفعت؟ ربنا يعني اولا يعني احنا مش بنشمت، ربنا يعني يعمل الخير لاحمد فتوح، ما نرضاش الشماتة
ولكن في حد مات وامين شرطه بيشوف شغله، وفي نيابه، واحنا طلعنا اتكلمنا بعد اما القانون قال كلمته ان في فعلا تعاطي وفي تحليل التاني اثبت. فللاسف الواحد حزين وزعلان. يا ريت يا جماعه بعد اذن حضراتكم، علشان انا محتاج الكلام ده يوصل لكل الناس ولكل حد في مصر، ان كان مسؤول، ان كان اعلامي، ان كان مشجع، ان كان لعيب كوره. بعد اذن حضراتكم اثبتوا حضوركم. استاذ عادل رضوان زعلان. ازاز من مغرب، الف شكر لحضراتكم. موحد دولي، شكرا. صرخة نملة، شكرا لكل تعليقاتكم المحترمه. دي القضيه من اولها لاخرها في موضوع احمد فتوح، وربنا يرحم امين الشرطه. يعني يا ريت يا جماعه دعواتكم، وربنا يصبر اهله، وانا لله وانا اليه راجعون. وبجد الواحد حزين على اللي بيحصل، ويا ترى دي اخر حاجه ولا لسه في تاني؟ يا ريت يا جماعه توصلوا الكلام ده لاداره الاهلي، اداره الزمالك ومسؤولين الزمالك. يا ريتكم اتعلمتوا من المستشار مرتضى منصور حاجه. ايوه انا اللي بقول للمستشار مرتضى منصور، الحمد لله انا راجل صعيدي متربى على طبلية ابويا، بقول كلمة الحق دايما. الاول لما كنت بعترض مع المستشار وهو في نادي الزمالك بعترض معاه عشان ماليش مصالح مع حد، عشان بقول كلمة الحق. النهارده المستشار مرتضى منصور مش في نادي الزمالك اصلا، بس بديله كلمة حق وبديله حقه، لانه يستاهل علينا كده. لان مهما كان ومهما الناس كانت بتختلف في اوقات معينة، لكن كان بيخاف على لاعيبه الزمالك ولاعيبه مصر. انا طالع النهارده بتيشيرت مصر، فتوح ده بيمثلني ويمثل كل المصريين. اوعى تدخلها الزمالك واهلي ابدا ابدا. ربنا يصبرنا على الكوارث اللي بتحصل دي، وربنا يرحم امين الشرطه ويصبر اهله. انتظروني دايما في الوقت اللي انتم محتاجيني فيه. شكرا رومان من تونس، شكرا يا حبيب قلبي، شكرا، مع السلامه.